السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. إن شاء الله كامل تكونوا بخير ومهنيين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. اليوم البنات جبت لكم هذا الفيديو خفيف ظريف، راح نجاوب بعض الأخوات على نظام الطيبات، وش هو السر اللي يخليكم تشيانوا، وش هو السر اللي ترتاحوا. راهو ماهوش النظام الطيبات الوحيد اللي راح يشفيكم من الأمراض مثلا ولا راح تشيانوا. كاينين بعض الاسرار لازم تطبقوهم، اللي بغى يرتاح واللي بغى يشيان. بسم الله على بركه الله. ربي يرحم موتانا، ربي يشفي كل مريض، ربي يرزق كل محروم. ورانا درنا الزريق والبنات ولا مونشتو، كل واحد كيف يسميها على طريقه عروستي. اليوم عروستي اللي دارت الغدا، ربي يحفظها ويحفظكم وليداتكم وبنياتكم كامل. البنات نطلب منكم طلب، ادعيوا لبنتي ربي يسلك وحلها على خير ان شاء الله يا رب العالمين. المهم وربي يحفظكم ان شاء الله ويسلك حالكم كامل. اللي راهي بالحمل، اللي ما عندهاش، ربي يعمر حجرها ان شاء الله يا رب العالمين. يا رحمن يا رحيم يا حنان يا منان يا رب العالمين. درك البنات رانا جبنا لاكوكوط تاعنا، درنا فيها كميه مليحه تاع الزيت مونشتو. لو كان ما تعرفوش طيبوها البنات مش راح تجي بنينه، لازم ديروا لها شويه زيت بزياده. نقليو الدجاج تاعنا، ما نديروا له والو غالياتي، راح نقليو الدجاج مليح مليح مليح، يتقلى في الزيت يتحمر. ورانا نخدموا في الزليقو تاعنا، الزليقو نقصوه بالطبع ونغسلوه مليح، ننظفوه ونحيولو هذوك الشاشيات الشطوات ولا شاشيات تاعو. رانا نقلبوه هنا في الدجاج. ونجاوب الغاليات وحده اللي قالت لي على نظام الطيبات على الدجاج ديما نقول لكم البنات راهو شوفوا راني نطيب العائله تاعي ماهيش متقبله نظام الطيبات اساسا. انا كيما انا قليت البطاطا تغديت البطاطا، هذا ما كان البنات صدقوني والله ما كليت حاجه. راني ندير في النظام الطيبات، والنظام الطيبات لو كان ما تصوميلوش وتخلي الجسم تاعك يرتاح، الاستوما تاعك ترتاح والمصران تاعك يرتاح، ما كيش راح تلقاي النتيجه كيما راح تلقايها كي تصومي ولا ديري صيام متقطع. هذا هو السر تاع نظام الطيبات. وتنقصي صح السموم، الماكله تاعنا راهي معمره سموم، الاغلبيه تاع الماكله تاعنا معمره سموم. ولو كان ما تنقصوش البنات ثاني الماكله في النهار، ديروا 6 سوايع ولا 7، نتوما ما تاكلوش ومن بعد تاكلوا. كيما انا البارح مثلا تغديت الكسره هذه، درت لكم الكسره تاع القمح والله ضحكتني وحده قالت لي حشيتي الطيبات بالممنوعات. صدقوني ضحكت. شوفي غالياتي، تحشي الطيبات المسموحات بالممنوعات خير ولا تاكلي الممنوعات بكل خير؟ جاوبيني غالياتي في لي كومونتير، قولي لي تاكلي بالكسره تاع الشعير ولا الكسره تاع القمح فيها نخاله؟ شوفي واللي قالت لي على الدقيق ثبتي روحك، الدقيق فيه نخاله. شوفوا البنات، حنا لو كان ما تشريش هنا القمح صافي وتنقيه نتيا وتسوميه وتيبسيه وترحيه، ما كيش راح تثيقي حتى في واحد. بصح شوفي تاكلي الدقيق تاع القمح المهم وتلقاي فيه نخاله، بكل صراحه الواحد يكون صادق، فيه نخاله ما شاء الله. خير ما تاكلي السميد راهو كما قال لنا بولسي، قالوا الشيوخه بعد قال لهم اول بدعه نزلت على المسلمين هي كي يغربلوا دقيق القمح ونحاولوا النخاله، اول بدعه نزلت على المسلمين. فهمتوني البنات؟ انا عائلتي كما قلت لكم من قبل نحاول ندخل لهم الاكل صحي، ياكلوا الدجاج، ياكلوا الفارينه، ياكلوا السميد، ياكلوا الثوم، ياكلوا البصل. ما بغاوش يتقبلوا ياكلوا معايا نظام الطيبات. انا الوحيده اللي راني دايره في نظام الطيبات. نصوم الخميس والاثنين، نصوم 3 ايام، 3 ايام هذوك البيض. نصوم مثلا اي مناسبه، نصومها عاشوراء ولا مثلا الايام تاع ذو الحجه. المهم نحاول. وشوفوا الصباح راني ما نفطرش حتى 1 ولا 2. فهمتوني غالية؟ هذا راهو يساعد في الجسم يتخلص من السموم، يتخلص من الشحوم الزايدة، يتخلص كما يقولوا من الأمراض. المناعة تاعنا كما يقولوا
المناعه تاعنا مثلا تتحسن، ثاني تخدم كما يقولوا بالفور. هذا هو الشيء اللي يخلي نظام الطيبات، تعاونوا نظام الطيبات باش ترتاحوا. الماكله تاع نظام الطيبات تخلصنا من السموم فقط، هذا ما كان. هذا هو الجواب تاعي، والسلام عليكم.